يا جماعه احلى تحيه للناس اللي بتشتغل ريزن، بجد ربنا يكون في عونها. كان عندي شويه ريزن كده مبقيين مش هستخدمهم يعني عشان ارجع، مش عايزه اقول لكم انا عدتها كام مره، ظبطت وكله حلو. رحت حاطه لها الكلمه دي وانا بلزقها بقى اخر يعني امر اتوقعها ان في حروف مش راضيه تلزق، بتطلع كده واقفه، وحطيت لها طبقه الريزن الاخيره بقى الشفافه. شايفين الفراشه دي مش فراشه، دي الفي فجاه مش عايزه تلزق خلاص، طالعه بره الريزن، يعني تحسي انها عايزه تتنفس مثلا بره، اتخنقت. وانا كنت اتخنقت برضو. شايفين الفراشه دي برضو مش فراشه، دي البي برضو قررت ان هي مش عايزه برضو تلزق، هي مخنوقه برضو، راحت طالعه لفوق، فمش عارفه اعمل لها ايه، بقى عندي حاجتين طالعين. خدوا الكبيره بقى، هي دي صينيه كبيره بس كان في يعني حاجه كبيره حصلت في دي، ما غلبتنيش قوي الحمد لله، وكانت قرفتها سهله وكله حلو. وانا بقى بشيلها عشان ادخلها الورشه عشان كانت بتنشف بره في البلكونه، راحت واقعه مني مكسوره. انا حسيت ان دي علامه من ربنا ان هو يسرا ما تشتريش رسم تاني، انت مالكيش شغل رسم، انت خليكي في الديكوباج وخلاص، عشان يعني حرام اللي بيحصل ده. زي ما انتم شايفين كده انا ظبطتها ازاي. وبعد كده لو انت تاني كلها من الاول، وجبت درجه اللون هي اللي انا كنت عاملاها عشان هما الطقم المفروض يطلعوا زي بعض، ف يعني جبت درجه اللون هي تاني وظبطت كله والمعجون وكله، والحمد لله بقت كويسه لدرجه انا مش عارفه اصلا مين الحته اللي وقعت ومين الحته اللي اخر مره هشتغل فيها رسم. انا بس بحط بس طبقه حمايه فوق الديكوباج كده، مش هشتغل رسم. ماشي، فكروني بقى. ماشي.